كانت موجوده عندي في الشقه اهو، وعايز استلم من الفني بتاعي هشد التشطيبات، عايز استلم من الفني بتاعي، او حتى انا كعميل عايز استلم من الفني بتاعي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كام نقطه مهمه جدا اخد بالي منهم وانا بستلم مند الالومنيوم كفني او حتى كعميل. رقم واحد، انا بستلم الالومنيوم في الورشه، خلاص بطابق الالومنيوم بالقطاع اللي انا طالبه من الصنايعي او الورشه. كانت موجوده عندي في الشقه اهو، وعايز استلم من الفني بتاعي هشد التشطيبات، عايز استلم من الفني بتاعي، او حتى انا كعميل عايز استلم من الفني بتاعي. رقم واحد، طبعا القطاع بتاكد هنا ان القطاع ده بتخاناته بتفاصيله بالرسمه بتاعته ان ده القطاع هو نفس القطاع اللي انا استلمته في الورشه. رقم واحد. رقم اثنين، طبعا بتاكد ان كل الاكسسوار موجود فيه. انا معايا هنا جوان خارجي، ومعايا هنا خارجي اهو، ومعايا الداخلي. خلاص بتاكد كمان من الفرش اللي موجود. خلاص بتاكد ان كل الاكسسوار بتاعي راكب وشغال كويس جدا، ما فيهوش اي مشاكل. خلاص كده كل الكلام ده التسكيك بتاعي مظبوط كده، مقفول مفتوح. طبعا الطرفه ما شاء الله خفيفه جدا، فبالتالي العجل بتاعنا ممتاز. بتاكد من البصمات بتاعتي، البصمات دي اماكن التثبيت بتاعه الحلق. كل الكلام ده لازم اخد بالي منه. طبعا ضلفه السلك كل ليها صلاحيه، طبعا هي مرشوشه وكل حاجه ونوع كويس وكل حاجه مشدوده كويس ومظبوطه. طبعا هنا احنا عاملين حساب الشطر عشان فيما بعد ان شاء الله. فكل الكلام ده لازم اتاكد منه. فالاكسسوار بتاعي كله لازم اتاكد ان هو مظبوط وشغال كويس جدا. خلاص، وزي ما قلنا العجل بيبان معانا من حركه الضلفه. جميل. نفس القصه في المقابض. المقابض لازم تبقى كويسه. طبعا المقبض نفسه بيكون موزون، بيكون يعني هتلاقي المسافه دي من فوق زي من تحت. الكلام ده مهم جدا. بالاضافه طبعا للعلاقه القطعيه تبقى 45 مظبوطه، الحلق وفي الضلفه كل الشغل بيكون بالوضع ده. بتاكد برده من حاجه ثانيه، احنا كمهندسين بتاكد ان الراجل حاطط الفرش اللي هو بيكون في نص الضلفه، لان طبعا الضلفه كلها بيبقى فيها فرش فيما عدا منع الاتربه. المنطقه دي ما بيبقاش فيها، فبنحط في الحلق فوق وتحت. قلما بيعملها، قليل جدا اللي بيعمل الكلام ده. كده اتكلمنا ازاي انا استلم من الفني الكلام ده كله، سواء كان جرار سواء كان مفصلي. ده مفصلي، ده قطاع اسمه تكنل، وقطاع الجرار اسمه سوبر جامبو. خلاص، احنا جنب كومباوند رويال على طريق المحور في الشيخ زايد. طيب قطاع التكنل نفس الكلام برضو اللي انا هاخد بالي منه. هاخد بالي منه من ايه؟ جوان خارجي والجوان داخلي. خلاص، المقابض بتاعتي بتاكد ان هي شغاله كويس جدا. طبعا هو ده شباك مفصلي باندا. طبعا هو قطاع شريف علي حسن غني عن التعريف. خلاص، طبعا الجوان كمان في الحلقه، ناخد بالنا ان الجوان كمان موجود معايا في الحلقه. طبعا الكلام ده كله صورناه في الورشه واستلمناه في الورشه قبل ما نستلمه هنا. لكن زي ما قلنا لازم ناكد ان ده القطاع هو اللي موجود في الورشه، هو اللي هنا. لازم نتاكد كمان من القطعيات ال 45 زي ما اتفقنا ان هي مظبوطه، مفيش اي تنوير، مفيش اي مسافات. ده اصبح ان انا اقدر اقول كشركه تشطيبات او كمهندس انتيريور ديزاين وكمهندس تشطيبات، اقدر اقول ان احنا فلوس العميل احنا امنا عليها.